السلام عليكم. دابا ان شاء الله غنديروا لا سويت ديال الكور ديال كونديكتور اي كوندونساتور بالنسبه للفيليير ديال اس ام بي سي و اس ام اي بالنسبه للسيمستر 2. دونك على بركه الله، شنو شفنا ان بالنسبه للكونديكتور ان لا كاباسيتي هي كي ال في، وقلنا ان الكونديكتور هو اللي كيكون شارجي سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. بالنسبه للكوندونساتور كونزون هي سي اش كتساوي هي كيو ديال اش ديال اي اللي كتساوي لنا هي كيو على من على في ان موان في دو. من بعد شفنا شناهو لي تروا كاباسيتي ديال اش ديال بلون ديال كوندونساتور بلون اللي لقينا هي ايبسيلون زيرو اس ديفيزي باغ او. وبالنسبه لاش السيلندريك لا كاباسيتي ديال السيلندريك كنا حسبناها كاباسيتي سيلندريك ديجا كنا لقيناها هي دو بي اش الا كان لوطور تاعو اش حدايا يقدر يكون ال يقدر يكون او اكسيتيرا. فاش ايبسيلون زيرو ال ان ديال ار 2 ديفيزي باغ ار 1. وبالنسبه للكاباسيتي ديالاش ديال سفيريك، دونك لا كاباسيتي سفيريك كنا ديجا حسبناها لقيناها هي 4 بي ايبسيلون زيرو في ار 1 فوا ار 2 ديفيزي باغ ار 2 موان ار 1. صافي معايا، هادو هما لي تروا كاباسيتي بالنسبه لاش لي كاباسيتي بوغ لي كوندونساتور. يعني بلون ولا سيلندريك ولا سفيريك. من بعد غندوي دابا على لينيرجي بوتونسيال الكتروستاتيك. لينيرجي بوتونسيال الكتروستاتيك. الا كانت عندي شارج بونكتيال، الا كان بالنسبه لدين شارج بونكتيال اش كنقولوا ان لينيرجي الكتروستاتيك اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هي كي مضروبه فاش في في، يعني داك لا شارج بونكتيال مضروبه فاش في بوتونسيال. الا كان عندي دان كونديكتور ايزولي، الا كان عندنا كونديكتور ايزولي غتساوي لينا شحال؟ ان دبل في او يعني داك الانرجي الكتروستاتيك كتساوي هي ان دومي كيو فوا في، ولا كتساوي لينا هي ان دومي سي فوا في او كاري يعني فوا البوتونسيال. هادي الا كان عندي. اما بالنسبه دان سيستم دو ان كونديكتور غنقولوا ان دبل في او شحال كتساوي ليا؟ هي لا سوم من اي ايكالا 1 جوسكا ان ديالاش ديال واحد على جوج ما كتبدلش. ولا شارج اي كل كونديكتور تقدر تكون عنده شارج، حيت ملي كندوي على كونديكتور سوا شارجي بوزيتيف ولا نيجاتيف. ما يمكنش يكونوا كاملين بوزيتيف ولا كاملين نيجاتيف، الله اعلم. مضروبه فاش؟ في كل بوتونسيال. يعني اكزامبل واحد على جوج كيو ان فاش في ان زائد واحد على جوج كيو دو في دو اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه ليكسبرسيون ديالاش ديال لينيرجي بوتونسيال الكتروستاتيك. دابا نرجعوا لواحد لو تيرم اللي هو لينيرجي. دابا ندوي على لينيرجي الكتروستاتيك. لينيرجي الكتروستاتيك اش كتساوي لنا؟ هي دبل في او اش كتساوي لنا؟ هي تريبل انتغرال ديال واحد على جوج فوا ايبسيلون زيرو او او كاري فوا دي دو في. صافي معايا؟ ولا كتساوي لينا تريبل انتغرال ديال غو او فاش في دي دو في. دونك حنا ملي كنقولوا ايبسيلون زيرو لو شون الكتروستاتيك راه حنا ما عارفينش. الا كنا خدامين بالنسبه للكونديكتور بلون راه ديجا كنت شرحتها لكم في الكور قبل، قلت لكم ان بالنسبه للكونديكتور بلون شنو هو لو شون تاعو؟ هو سيغما سور ايبسيلون زيرو. دونك نحطو هنا سيغما سور ايبسيلون زيرو. الا كنا خدامين في سيلندريك باش نحطو او هي كيو على من على 2 بي ار اش ايبسيلون زيرو. الا كنا خدامين بسفيريك نحطو او نرفعو او كاري غتولي هي كيو كاري فاش في 8 في 16 بي او كاري ار على بويسونس 4 في ايبسيلون زيرو او كاري مضروبه فاش في دي دو في في ان دومي ايبسيلون زيرو. افيك هاد غو اش كتسمى؟ هاد غو زيرو هاد غو او هادي كتسمى لا densité d'énergie ولا كتسمى densité locale d'énergie.
الكتروستاتيك. اش كتساوي ليا؟ هي 1 على 2 إبسيلون 0 فوا او او كاري. عندها واحد الرمز بعض المرات غير او. اش كيسميوها هي دبليو ايطوال سور دي في. راهي في الاصل راهي 1 على 2 فاش حيت الا حيدنا دي دبليو او، الا حيدنا درنا هنا الديريفي هاد لي زانتيغرال يتحيدوا 1 دومي إبسيلون 0 فاش في او او كاري. هذا نخدموا فيها ان شاء الله دي زيكزامبل. هذا بالنسبه ليكسبريسيون تاعنا. دابا ندخلوا بالنسبه لا كونديكسيون. لا كونديكسيون مرتبط باش بالالكتريك. اول حاجه غندوي عليها هو لو كورون اي. ملي كندوي على اي راه هي دي ديال لو كي سور دي تي. متفقين معايا ولا لا؟ و اي شحال كتساوي لنا في نفس الوقت؟ كتساوي لنا هي دوبل انتغرال ديال جي مضروبه فاش في دي دو اس. حنا عارفين ان دي دو اس هو اليمون سيرفاس، ولكن جي اش كتسمى؟ كتسمى لا دونسيتي دو كورون فوليميك. يعني لونيتي تاعها شناهو؟ هو الامبير على من؟ على المتر كاري. دونك هو هاد ليكسبريسيون ديالها جلي. هاد جي عندها اوتر اكسبريسيون، هو ان جي اش كتساوي لنا هي اي. الموديل تاعها هو اي على من؟ على اس. حيت انا لو وصلنا هنا غنقولوا ان اي اش كتساوي لنا هي جي مضروبه فاش في اس. حيت ملي نديرو السكالير تاع هذا غيولي موديل. زيد وكتساوي واحد ليكسبريسيون اخرى هي غو مضروبه فاش في في. غو راه هي لا دونسيتي فوليميك، حيت غو شحال كتساوي لنا هي في هي كيو على من على في، بحيث كيو هي غو فوا في. الا كانت لا شارج فوليميك اش كتساوي لنا لا شارج فوليميك؟ ان كيو اش كتساوي هي غو مضروبه في في هي لا دونسيتي فوليميك فوا الفوليوم. دونك هو هذا ليكسبريسيون تاعها. لونيتي تاعها شناهي؟ هي الكولوم على من؟ على المتر كيوب. دونك هذا بالنسبه له. اش كتسمى في؟ في كتسمى فيكتور فيتاس دو شارج. كتسمى الفيكتور فيتاس دو شارج. دونك هو هذا ليكسبريسيون تاعها. زيد غو عندها اوتر اكسبريسيون اللي هو ان فوا كيو. شنو هو ان؟ ان كيمثل لينا هو لو نومبر دو شارج بار متر كيوب. دونك من هنا نقدروا نستنتجوا ان جي شحال كتساوي لنا جي الا درنا جي فيكتور. شنو هي جي فيكتور؟ هنا هادي راه جي فيكتور شحال كتساوي لنا غو فوا في. غو شناهي؟ هي ان فوا كيو مضروبه فاش في الفيتاس ديالاش ديال لي شارج. كاين عندنا واحد لو تيرم واحد اخر هو ان او او جي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سيغما فوا او. افيك سيغما اش كتسمى؟ هي لا كونديكتيفيتي. هي الموصليه. ولو شون راه هو لو شون الكتروستاتيك. ولا كتساوي لنا نقولوا ان جي عندها اكسبريسيون هي او على من؟ على غو. ولكن هاد غو راه ماشي هاد غو اللي كاين هنا. هاد غو راه كتسمى هي لا ريزيستيفيتي، المقاوميه. متفق معايا؟ دونك هو هذا التعبير تاعها. بالنسبه لك هادو هما لي زيكسبريسيون ديالاش ديال لا دونسيتي دو كورون فوليميك. دونك كاينه واحد ليكسبريسيون واحد اخر كندويو عليه بزاف كيتسمى بالنسبه لينا حنايا هو لا ريزيستانس دو كونديكتور. لا ريزيستانس دو كونديكتور اش كنسميو حنايا؟ غو اش كيساوي لينا بلا ما ندير هادي نبدا بار عاوتاني نحطها. ملي كندوي على لا ريزيستانس هو او على من؟ على اي دابخي لوا دماي. متفق معايا ولا لوا دوم؟ هو الطونسيون على الكورون. وشنو هو الطونسيون؟ هو في ا موان في 2 ديفيزي بار اي. شنو هو في ا موان في 2؟ هو الانتيغرال ديجا درناها او مضروبه فاش في دي دو ال على من؟ على اي. شنو هي اي؟ ايش كتساوي لينا؟ كتساوي لينا هي دوبل انتيغرال ديال جي مضروبه فاش في دي دو اس. دونك باش نبرهن لها هي الانتيغرال ديال او مضروبه فاش في دي دو ال مقسومه على من؟
ليكسبريسيون ديال هادي هي دوبل انتيغرال. شناهي جي؟ جي راهي شحال كتمثل لينا؟ جي هاهي هي او على من؟ على غو نضربها فاش؟ في دي دو اس. حنا ليكسبريسيون ديال ار راه عندنا هو غو كيساوي لنا هو غو فوا ال ديفيزي بار اس. علاش؟ حيت هنا تولي عندنا او فوا ال، وهنا تعطينا او على ار فاش؟ في اس. اس تبقى هنايا او مع او تختزل، غو طلع الفوق تولي عندنا غو ال ديفيزي بار اس. وهذه راه معروفه ديما تقول لي تخدم بهذه نيشان. انا عطيت غير لا ديمونستراسيون منين جا ليكسبريسيون ديالاش ديال ار. نقدروا نكتبوا عاوتاني ار شحال كيساوي، حيت عندنا حنايا واحد العلاقه ان ار اش كيساوي لنا هو ال على من؟ على سيغما نضربها فاش؟ في اس. حيت شنو عارفين حنايا؟ عارفين ان لا كونديكتيفيتي اش كتساوي لنا؟ هي واحد على لا ريزيستيفيتي. هاي راه عندنا ان سيغما شحال كتساوي؟ هي واحد على من؟ على غو. دونك من هنا نقدر نعوض هادي حتى هي ار، نقدروا نخدموا بها على حسب لي نونسي ديالاش ديال التمرين. هذا بالنسبه ليكسبريسيون تاعنا. دونك نرجعوا لواحد لو تام واحد اخر. دابا ندويو على من؟ على لا فورس الكتروموتريس اللي كنسميو حنا اف او ام. كتسمى فورس الكتروموتريس اونتر دو بوين، مثلا اونتر ا اي بي. دونك الفورس الكتروموتريس هو او، كنرمزو ليه باش هو هذا او هو الانتيغرال من ا حتى بي، يعني اونتر داك دو بوين و 1 و 2 اللي هو اف على من؟ على كيو سكالير دي دو ال. واش كيساوي لنا في نفس الوقت؟ هو الانتيغرال ديال من ا حتى بي ديال او ام نضربها فاش؟ في دي دو ال. هاد او ام اش كيتسمى؟ كيتسمى هو لو شون الكتروموتور. الكترو موتور. دونك هو هذا لونيتي تاع او، لونيتي تاع او هو الفولت على المتر. دونك هو هذا ليكسبريسيون ديال عندنا اي. حنا اش كنعرفوا؟ ان اي بالنسبه للفورس الكتروموتريس هي شنو؟ مثلا ملي كنقول واحد الجينيراتور، هو هذا جينيراتور فورس الكتروموتريس كيكون عنده شنو؟ كيكون عنده بار اكزومبل عنده واحد لاليمونطاسيون تاع او، عنده واحد لا ريزيستانس انترن تاعو. دونك ملي كيجي يدخل هنا الكورون اش كنقولوا؟ ان الكورون مثلا خارج من هنايا من البليس فيغ الموان، كنقولوا هذا هو الطونسون تاعو اللي هو اي. اي شحال كيساوي؟ اي تاع هذا كيساوي لنا شحال؟ كيساوي لنا هو او موان ار في. وهذا ليكسبريسيون تاعو. غير هاد ار غنحطوها ار في تي ار صغيره. اما الا كان عندنا ريسيبتور، نتوما راه عارفين بالنسبه للريسيبتور الا دخلنا الكورون من هنايا طونسيون هنايا دابخي الواد ماين هو ار فوا اف. دونك هذا هو ليكسبريسيون عندنا. دونك من بعد ندوي على لي بويسونس. كاين بويسونس بويسونس دو ريزيستانس او بويسونس اونتر ا بي، نسميها هادي مثلا ا وهادي بي. اش كيتسمى؟ كاين بويسونس اللي هو يو فوا اي، واش كيساوي؟ كاين البويسونس اللي هو ار فوا اي كاري، وكاين البويسونس اللي هو يو او كاري ديفيزي بار ار، على حسب شنو عندنا. واش عندنا ريزيستانس ولا عندنا شنو، ولا عندنا الكورون ولا عندنا الطونسون، على حسب لي نونسي ديال التمرين. اجي واحد الحاجه، الا قال لي انا عطيني البويسونس، دابا نفرقو. الا قال لي عطيني البويسونس بار اف جول، اف جول ديما شكون المسؤول عليه؟ هو لا ريزيستانس، ولا كنسميوه بير جول. دونك بي اش كتساوي لنا؟ هي ار فوا اي او كاري، ولا كتساوي لنا هي اي او كاري ديفيزي بار ار. كاين عاوتاني البويسونس دو جينيراتور او فورني بار جينيراتور. puissance fournie par générateur. Générateur par exemple هاد E شنقولو هو puissance تاعو اش كيساوي لينا؟ هو E فوا I، يعني هو الطونسون تاعو فاش، هو اليمونطاسيون تاعو فاش فوا لو كورون. من بعد غنشوفو الواد مايل الواد نود اكسيتيرا. ملي كندوي على الواد مايل كنقول ان لا صوم ديال لي طونسون شحال كيساوي لنا؟ زيرو. ملي كنقولوا لوا دي نود
كنقولوا ان لاسوم ديال لي كورون كيساوي زيرو. يعني دابا من بعد ما سالينا هذا ان شاء الله مورا هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم ان شاء الله باذن الله يعني شنو هو ديفيزور دو طونسون، شنو هو ديفيزور دو كورون، شنو هو الوا دو بويي، شنو هو سوبربوزيسيون، شنو هو تيفنا، شنو هو نورتون، شنو هو الاخر ميلمان. يعني غنحاولوا نخدموا كاع لي كاب بوسيبل باذن الله. في امان الله.